السلام عليكم. النهارده ان شاء الله هنعمل مع بعض مربع في نص السقف. يلا بينا نبدا. اول حاجه هنعملها هنقسم السقف بتاعنا نصين عن طريق خط طول وخط عرض بالهيلت بتاعك، وبتعمل فتحه في سنتر السقف. هتجيب قطعه زاويه وهتعملها برجل. البرجل ده من غير مقاس، يعني اي مقاس يعجبك، 50 سم ماشي، 60 سم، 70 سم، 80 سم، اي مقاس، وترتكز بالبرجل بتاعك في سنتر السقف وبترسم نص دايره فقط زي كده. بنفس البرجل بتاعك بترتكز على تقاطع خيط نص الدايرة مع خيط العرض اللي هو ده، وبتعمل علام في الفاضي، وبترجع ترتكز تاني بنفس البرجل على تقاطع نهاية الدايرة مع خيط الطول، وبتعمل تقاطع يتقاطع مع الخيط اللي انت عملته بالعرض زي كده. على بداية الدايرة مع خيط الطول وبعمل تقاطع كده، مجرد علام. وكذلك الامر برتكز على خيط العرض وبعمل تقاطع، والعكس الزاوية التانية، وبرتكز مع نهاية الدايرة مع خيط الطول وبعمل تقاطع. المربع اللي احنا هنعمله ده هو هيتعمل بزاوية، مش هيتعمل عدل. فعشان يتعمل بزاوية وتقدر تتحكم في المقاس بتاعه مظبوط، لازم تطلع خيط الزاوية من اليمين ومن الشمال. فالطبيعي انك بتعمل نص دايرة بحيث تطلع الزاويتين الاتنين بتوع المربع، وتجيب خيط العلام بتاعك وبتبدأ توصل علامين اتنين من نقطة التقاطع اللي احنا رسمناها دي لحد سنتر او مركز الدايرة او المربع، وبتشد الخيط بتوصله للآخر. كأنك رسمت دايرة وقسمتها على 8، بس انا اختصرت لك الوقت فرسمت لك نص دايرة فقط، طلعت منها الزاويتين. المربع العدل انت بتيجي على خيط العرض بتاخد مقاس يمين شمال، وبتيجي على خيط الطول بتاخد مقاس يمين ومقاس شمال، وبتوصل العلامات ببعضها وخلاص. انما هنا انت بتعمل مربع بزاوية، فعشان تقدر تتحكم في المقاس بتاعه زي ما تحب لازم يطلع خيط زاوية للزاويتين الاتنين. على سبيل المثال المربع بتاعي هيكون متر 10 في متر 10، ده المقاس النهائي. طبعا ههو بينور ليد. المتر 10 نصها 55، بتظبط نص مقاس المربع على خيط الزاوية، وبداية المقاس على خيط الطول، ونهاية المقاس على خيط العرض، وبتعمل علامين اتنين، علام في خيط العرض وعلام في خيط الطول. طبعا النص دايرة اللي احنا رسمناها دي بنمسحها تاني، مش عايزينها. علمنا الزاوية دي بنعلم الزاوية اللي عكسها، مش اللي جنبها، لا اللي عكسها. بنفتح المتر بتاعنا بنظبط ال 55 سم اللي هو مثلا نص المربع على خيط الزاوية وبداية المربع، وبناخد علام على خيط الطول، وبنظبط المتر 10 على خيط العرض وبناخد علام على خيط العرض، ونبدأ نوصل العلامات ببعضيها. هنبدأ نحدد العرض بتاع المربع. المربع ده العرض بتاعه النهائي هيكون 25 سم. هتقف على كل زاوية من الأربع زوايا وتعلم 25 يمين و25 شمال زي كده، 25 يمين و25 شمال. المربع ده هيكون ليه ضلعين اتنين عكس بعض. هاجي على بداية المربع من قدام وامد او اطول الضلع ال 25 سم بتاع المربع ده، واجي من الجنب التاني من اخر المربع وامد ضلع المربع ده للخارج. كده انا مديت الخيطين الاتنين بتوع الضلع اللي هنا. طيب هيطول قد ايه؟ دي وجهات نظر، ممكن تطوله متر او 90 او 70 براحتك. من وجهة نظري التنسيق بتاعه ان هو بيطول بنفس قيمة الفراغ الداخلي بتاع المربع. يعني انا عامل مربع متر 10، دخلت 25 سم يمين عرض المربع و25 سم شمال، يعني 50 سم. 50 سم من متر 10 يتبقى 60 سم فراغ داخلي، يبقى الضلع ده يطول 60 سم فقط. هاجي على نهاية المربع وهاخد مقاس 60 سم للخارج من الجنب ده ومن الجنب ده، واعمل نهاية الضلع، وبتقيس 60 سم وبتعمل علام بتحدد النهاية بتاعت الضلع ده. زي ما قلت لك بتمد الضلع ده للخارج، بتاخد مقاس 60 سم وبتعمل النهايه. هنبدا نرسم مربع في نص السقف هيكون 25 سم في 25 سم. المربع ده مش هينور ليد. زي ما رسمنا المربع الكبير بنرسم المربع الصغير. بتظبط نص ال 25 سم على خيط الزاويه.
كده رسمنا المربع اللي في نص السقف. هنبدأ نرسم مربعين اتنين تاني، مربع في المنطقة دي ومربع في المنطقة التانية بس العكس للخارج، بحيث التلاتة يكونوا على خط واحد. المربع ده هيكون نفس مقاس المربع ده 25 في 25، وهسيب فراغ حوالين المربع بنفس الفراغ ده اللي هو ما بين المربع الكبير والمربع الصغير، نفس الفراغ ده في الطول وفي العرض. اول حاجة هعملها هاجي على خيط المربع الخارجي ده واطول الزاوية بتاعته شوية، وابدا احدد نفس الفراغ ده 17 سم ونص. هسيب نفس الفراغ ده من المربع من هنا، يعني 17 ونص، والجنب التاني احدد الفراغ 17 سم ونص، وابدا اوصل العلامات ببعضيها. المربع بتاعي 25 في 25، بتقيس 25 سم من الجنب ده و25 سم من الجنب ده. لو حابب تستخدم زاوية العلام وتظبطها على الخيط زي كده وتبدأ توصل علام لحد ما تلمس خيط النص مفيش مشكلة. لو انت مفيش معاك زاوية علام ممكن بالمتر بتاعك وتقيس الزاوية بتاعة المربع الصغير، يعني تقيس المربع من بدايته لنهايته تشوف المقاس ده كام. على سبيل المثال المربع ده 36 سم، اروح قايس الزاوية بتاعة المربع 36 سم واعمل علام، وابدأ اوصل الجنبين الاتنين بتوع المربع. نفس المربع اللي احنا عملناه هنا هتكرره هو تاني في اخر الرسمة بتاعتك او في اخر المربع بتاعك في نفس المكان، بحيث التلاتة يكونوا على خط واحد. كده الرسمة بتاعتنا كلها اترسمت. هتبدأ تمسح الخطوط اللي انت مش محتاجها. بتبدأ تخش قيمة بيت الليد للداخل من اليمين ومن الشمال. 6 سم كفاية قوي عشان يفيد مكان للسبوت. هتجيب شريحة جبس يكون المقاس بتاعها 6 سم، هتساويها على العلام من الخارج وبتبدأ تعمل علام من الداخل للرسمة كلها. المربع الصغير مش هينور ليد، المربع الصغير التاني مش هينور ليد، آخر مربع صغير مش هينور ليد. ونبدأ في مرحلة تركيب الزاوية. هنبدأ نركب شرايح الجبس. شرايح الجبس هيكون السقوط بتاعها 15 سم. هبدأ اثبت الميزان وهاخد وزنة على 12 سم وهقطع الزيادة. هنبدأ نركب الزاوية اللي تحت شريحة الجبس. هنبدأ دلوقتي نمعجن شرايح الجبس الداخلية بتاعت بيت الليد.
ونبدأ في مرحلة التقفيل. هنبدأ نركب الزاوية الخارجية بتاعت وش بيت الليد. هنبدأ نركب شريحة الجبس الخارجية بتاعت وش بيت الليد. الشريحة دي المقاس بتاعها هيكون 6 سنتي.